السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاريخ اليوم 18 December 2024. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لك الحمد على ما أنعمت به من نعم، ولك الحمد على كل شيء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا ولو كمفحص قطط أو أصغر بنى الله له بيتا في الجنة. المشروع وهو بناء مسجد وجامع المغفور لها بإذن الله تعالى فاطمة بنت ناصر بن عبد الرحمن العزيز، ومركز تحفيظ القرآن الكريم وتدريس علوم الدين. وقد تم التنسيق مع الأخ يوسف سامي الزياني من مملكة البحرين، فجزاه الله خير الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.